ضع البصل في هذه المنطقة من جسمك في رمضان بعد الإفطار أو قبل السحور سيجعلك كالحصان كل ليلة. حتى لو تجاوز عمرك 75 عاما سوف تستعد شبابك. ولدينا بشرى سارة لك إذا كنت تعاني من التهاب وتضخم البروستاتا أو تعاني من الضعف أو العقم أو كنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري بنوعيه وأمراض القلب أو التهاب وتشمع الكبد وحصوات الكلى أو ضعف المناعة، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على أفضل وصفات صحية لعلاج كل هذه الأمراض باستخدام البصل في رمضان. ولكن قبل أن نبدأ فضلا وليس أمرا نريد أن نجمع 1,000,000 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت البصل في رمضان أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. قد يكون للعديد من الأطعمة التي نتناولها في رمضان تأثيرات خارقة ومفيدة على الصحة، ولكن فوائد البصل المكتشفة حديثا في عام 2022 على وجه الخصوص جعلته مميزا ومختلف تماما. لن نبالغ لو قلنا إنه خزانة دواء لوحده. الآن ضع تحيزاتك جانبا واستعد لمعلومات وأسرار حصرية لا تعرفها عن البصل. ضع في اعتبارك أنه لا يوجد تعب لا يمكنك التغلب عليه مع سلة من البصل. قد تتساءل كيف سوف يحدث ذلك؟ وللإجابة على هذا السؤال سنطلب منك متابعة الفيديو حتى النهاية، فهذه المعلومات المقدمة من قناة الوصفات الزوجية سوف تجعلك تتعرف على كيفية استخدام البصل للبقاء على قيد الحياة. أولا، علاج البروستاتا. اكتشف بعض خبراء التغذية الصحية أن الأشخاص الذين يتناولون البصل بشكل منتظم وخصوصا في رمضان قليلا ما يصابوا بمرض البروستاتا عند الرجال أو تنعدم لديهم الإصابة بسرطان البروستاتا. وكل ما عليك فعله لعلاج التهاب وتضخم البروستاتا بالبصل هو أن تحضر كمية من البصل وتقطعها على شكل حلقات متوسطة الحجم، وتحضر كوب من خل التفاح وتقوم بنقع البصل مع خل التفاح مدة لا تقل عن 3 أيام، وتشرب من هذا الخليط فنجان صغير كل 24 ساعة يوميا، وذلك لمدة 10 أيام متتالية. ثانيا، علاج للعقم. نعم، يمكنك علاج العقم عند المداومة على شرب عصير البصل في رمضان، فهو يعالج مشكلة العقم عند كل من الرجال والنساء، حيث يعمل على زيادة إنتاج هرمون التستوستيرون ويعالج الضعف عند الرجال ويحمي السيدات من العقم، ويعمل على حماية بطانة الرحم وتقويته، ما يسهل حدوث الحمل السريع والآمن ويزيد من عدد الحيوانات المنوية لدى الرجال ويمنع ويعالج تشوهاتها. وكل ما عليك فعله هو إحضار حبة بصل كبيرة ونصف كوب من الماء الفاتر وملعقتي عسل نحل طبيعي، وقم بتقشير البصل وقطعه إلى قطع صغيرة، ومن ثم ضع قطع البصل في الخلاط الكهربائي مع نصف كوب الماء الفاتر، وقم بخفق البصل جيدا حتى ينعم القوام، ومن ثم نضف ملعقتي العسل وتستمر في خفق المزيج جيدا، وقم بعد ذلك بتصفية المزيج جيدا من خلال المصفاة، وتناول منه فنجان صغير قبل النوم بساعتين، ويفضل تناول هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع. ثالثا، الأذن هي عضو مميز في الجسم، فهو يوفر كل توازن لدينا تقريبا، لذا ستكون مشكلة كبيرة إن حدث له أي ضرر، فينتج عن الضرر طنين ورنين وآلام في الأذن. وفي مثل هذه الحالة كل ما عليك فعله هو قطع قلب البصل إلى نصفين ووضعه في الأذنين مثل السدادة، وفي غضون ساعات قليلة سوف تحصل على نتيجة رائعة وتتخلص من كل الآلام. رابعا، علاج مرض السكري. يتساءل الكثير من الأشخاص حول فوائد البصل لمرضى السكري في شهر رمضان، والذي يعد غذاء صحيا منخفض السعرات الحرارية ويقدم للجسم الألياف والحديد والبوتاسيوم وفيتامين سي وغيرها من المواد الغذائية الأساسية، كما تساعد بعض المواد الكيميائية الموجودة في البصل على ضبط نسبة السكر في الدم، حيث توصي جمعية السكر الأمريكية بأنه يجب تناول
تناول ما لا يقل عن 3 إلى 5 وجبات من الخضار يوميا، ويفضل إضافة البصل للنظام الغذائي اليومي، فيحتوي البصل على كمية كبيرة من الألياف والتي تساعد في الحفاظ على نشاط الأمعاء والحد من الإمساك. فقد يكون الشخص المصاب بالسكري عرضة للإمساك بسبب مشاكل الأعصاب المرتبطة بمرض السكري، فقد يساعد تناول 25 إلى 30 جرام من البصل يوميا لعلاج تلك المشكلة. كيف يتناول مريض السكري البصل؟ كل ما عليك فعله هو أن تقوم بتقطيع حبتان كبيرتان من البصل ونضعها في كوب من الماء، ثم نضف ملعقة صغيرة من عصير الليمون وربع ملعقة صغيرة من الملح الصخري، ويمكن إضافة نصف ملعقة صغيرة من العسل، ونضع جميع المكونات في الخلاط ونخلطهم جيدا حتى يصبح القوام متماسك. وينصح بتناول فنجان صغير يوميا بعد الإفطار ب60 دقيقة أو بعد وجبة السحور ب30 دقيقة، حيث أنه يساعد على خفض نسبة السكر في الدم والتخلص من السموم الضارة. خامسا، علاج السعال. هل تعاني من سعال لا يتوقف والدواء الذي اشتريته من الصيدلية لا يؤتي بنتيجة فعالة؟ كل ما سوف تحتاجه هو فنجان من عصير البصل المحلى بالعسل الطبيعي. نعم، ربما سوف تتأثر رائحة نفسك لتصبح غير مستحبة قليلا، ولكن باستطاعتك إزالة تلك الرائحة باستخدام معجون الأسنان، فسيقوم عصير البصل والعسل بإزالة السعال بسرعة كبيرة من جسمك. سادسا، علاج الكبد. يعمل تناول البصل يوميا وفي شهر رمضان المبارك على تعزيز صحة الكبد، حيث يمكن لمضادات الأكسدة الموجودة في البصل أن تحمي الكبد من الجذور الحرة، وقد بيّنت الدراسات أن تناوله يعدل مستويات إنزيمات الكبد ويعيد بناء خلاياه ويقلل الالتهابات، مما يعزز صحة الكبد العامة. وكما أن تناول البصل يؤدي إلى تحسين قدرة مضادات الأكسدة على العمل في الجسم، فهذه المضادات تمثل دورا مهما في حماية الجسم من الإصابة بالأمراض، كما تحسن وظائف الكبد بالإضافة إلى انخفاض مستوى الدهون. وكل ما عليك فعله لعلاج الكبد بالبصل هو إحضار 4 حبات من البصل ونصف لتر من الماء، وقم بتقطيع البصل إلى مكعبات صغيرة، ثم ضعهما في الخلاط الكهربائي وأضف نصف لتر من الماء، وقم بخفق المزيج حتى يصبح المزيج شبه سائل. صف العصير جيدا، ثم قم بتناول فنجانا منه مرة واحدة كل 48 ساعة. سابعا، علاج الحرارة المرتفعة. هل تعاني من حرارة مرتفعة لا تنخفض؟ هل تقاوم علاجها الشديد؟ كل ما عليك فعله لإخماد تلك الحرارة هو استخدام البصل. لا تخف، فإن البصل سيقوم بنتيجة فعالة للغاية، ولأن شرائح البصل التي سوف تضعها في جواربك وتلامس باطن قدمك ستعالج الحمى بأعجوبة كبيرة. ثامنا، علاج نزلات البرد. هل تعاني من نزلات برد لا تزول؟ حان الوقت لعلاجها بالبصل. اسلق بصلة واحدة وقطعها إلى شرائح، وضعها في كوب من الشاي الساخن، ويمكنك أن تتناول معه حلقات البصل المملحة، وبعد ذلك سوف تستلقي قليلا وستشعر بتحسن كبير عندما تستيقظ. تاسعا، مطهر للجروح. إذا أصبت بجرح في جسمك وكنت بحاجة إلى شيء لإنقاذها قبل الوصول إلى المشفى، قد يكون البصل دواء مع بعض الدعم. قم بصب حليب مغلي فوق شريحة من الخبز، وقم ببشر البصل في الأعلى، وضع الخليط فوق مكان الجرح واتركه لمدة 60 دقيقة تقريبا، وبعد مرور 60 دقيقة سوف تكون بذلك قد حميت الجرح من العدوى بهذا الخليط. عاشرا، علاج حروق الشمس. هناك علاجات طبيعية كثيرة لحروق الشمس، ومن بينها استخدام الزبادي، ولكن لا نعلم أن العلاج الرئيسي هو البصل. ضع شرائح البصل على الحروق وتأكد من أن الحرق يمتص ماء البصل. علاوة على ذلك يمكنك وضع البيض أيضا على الحرق بعد البصل للتأكد من العلاج التام. علاج لدغات الحشرات. يصف العديد من طرق العلاج الغريبة عندما تلدغك نحلة، ولكن العلاج الرئيسي هو البصل، فالبصل طريقة فعالة للغاية ليس فقط للنحل ولكن أيضا للسعات البعوض، ولكن لن تدهن البصل كالسابق، فعليك فقط بقطع البصل ووضعه في أطراف المنزل اليمنى واليسرى في أيام الصيف، فلا يقترب النحل والبعوض من الأماكن التي
التي يوجد بها البصل، وسوف تكون بذلك قد قمت بحماية نفسك من لدغات النحل والبعوض قبل حدوثها. تقوية المناعة. يحتوي البصل على العديد من عوامل الشفاء العشبية، وهذه العوامل لها تأثير إيجابي على الجهاز المناعي. تشمل هذه الآثار الاستخدام الأكثر فاعلية لفيتامين ج في الجسم، فيزيد من قوة جهاز المناعة ويعزز قدرة الجسم على مكافحة الأمراض والعدوى ويسرع من عملية الشفاء. علاج للقلب. يزيد البصل من نسبة الكوليسترول الجيد في الجسم، خاصة عند تناوله نيئا، وهذا ينظم مستوى الكوليسترول ويضمن بقاء ضغط الدم عند المستويات المطلوبة. كل هذه الأشياء تساعد على منع أمراض القلب من خلال تحسين صحة القلب والأوعية الدموية. البصل يحمي صحة الفم والأسنان. قشر البصل الذي له تأثير مضاد حيوي ويظهر أيضا خصائص مضادة للأكسدة، كما أنه فعال في العناية بالأسنان واللثة، يمكنك منع الكدمات والقضاء على البكتيريا في الفم، وبالتالي سيكون لديك ابتسامة أقوى وهيكل صحي للأسنان. تخفيف الوزن. البصل مفيد في مقاومة السمنة وإنقاص الوزن، لأنه يطرد الأملاح من الدم والأنسجة ويزيل المواد الشحمية. البصل يلعب دورا مميزا في تحسين عمل الجهاز الهضمي، ويرفع من كفاءة عملية الأيض أو التمثيل الغذائي، ويطرح السموم المتراكمة في الجسم خارجه، كونه يحتوي على نسبة عالية جدا من الماء. البصل يساعدك على إفراز مركب كبريت الألسنين المضاد للسمنة. ولتخفيف الوزن بالبصل كل ما سوف تحتاج إليه حبة بصل طازجة، 3 أكواب من الماء. قم بتقشير البصل وغلي كأس من الماء، ومن ثم أضف كل من الماء المغلي والبصل وما تبقى من الماء غير المغلي إلى الخلاط، واخلط المكونات السابقة، ثم تناول فنجان منه يوميا بعد وجبة الإفطار بساعتين. تنظيف الكلى. قد تحتاج إلى قشر البصل لكي تعمل الكليتان بشكل أفضل، فهو يقوم بإزالة جميع النفايات التي تضر بالجسم ليجعلها تتمتع بجسم صحي وسليم. لذا إذا خفت أن تتشكل حصوات الكلى، عليك باستهلاك قشر البصل بانتظام، وكل ما عليك فعله هو إحضار 10 جرامات من قشر البصل وكوب ماء مغلي، وقم بنقع قشر البصل في الماء المغلي لفترة 30 دقيقة، ومن ثم قم بتصفية الماء من قشور البصل، وضع ملعقة عسل نحل للتحلية، وتناوله مرة واحدة يوميا بعد وجبة الإفطار ب60 دقيقة. هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.